والله تونس والمغرب يسالوا الثورة الجزائرية، بلا بكم ما كناش ننجحوا صراحه. السلام عليكم الكراغيله، اش اخباركم؟ لاباس؟ انا جيت لا تقولوا نسيتكم، واليوم جيتكم بالجديد وجبت لكم دواسه خانزينه. اليوم غادي نوري لباباكم داك الشيء اللي الكابرانات ديالكم مخبيينه عليكم وما قراوهش ليكم، والحقيقة اللي دافنينها من هذه سنين وما باغينكمش تعرفوها يا الكراغيله. ولكن الكالخ بالمساهمه ديال الكالخ اللي عندكم نتوما هنا ما عمركم غادي تعرفوها. المهم غير شوف شوف بعينك لعل وعسى يجي واحد النهار وتفهمها، حيت انت راه هذا عندك والو هنايا 99 عقل، فهمتيني؟ كيخليها تبون الامية 90% امي، راه محال واش تفهم هادشي اللي غنوريك. واخا هادشي اللي غادي نوريك الكابرانات ما باغينكش تعرفوا السي الكرغولي. وتفرج في هذا الفيديو حتى الاخر ونشوف ردة الفعل ديالك. ان شاء الله ننتهي من قضية الصحراء الغربية هذه، والصحراء الغربية انا قلتها من زمان هنا في التلفزة المغربيه، يعني هي بالنسبة لي مغربية واضحه، التاريخ يقول ذلك، كمان القوانين تاع الامم المتحدة ولا ما قوانينش يعني ما عندها حتى قيمة بالنسبة لي. تونس والمغرب عاونونا وقت الثورة، في الثورة الجزائرية، ثورة التحرير. يعني صراحة انا في واحد الوقت كنت نهرب السلاح من اسبانيا من خلال المغرب باش يوصل للجزائر اثناء الثورة، والملك محمد الخامس لعب دورا رائعا يعني صراحة. بيد أن مما يؤسف له أن هناك أقطارا لا يسود فيها السلم والأمن، ويؤلمنا ألما شديدا أن تجري في أرض جاراتنا الجزائر الشقيقة معارك يتسع نطاقها يوما بعد يوم، وما أشد رغبتنا في أن تباشر مفاوضات بين جميع من يهمهم الأمر لتسوية النزاع القائم، تسوية تتفق وميثاق الأمم المتحدة الذي يعترف للشعوب بحق تقرير مصيرها. انتم تسالونا والله، تونس والمغرب يسالوا الثورة الجزائرية، بلا بكم ما كناش ننجحوا صراحة. واش بان لك السي الكرغولي؟ هادشي كاع ما قراوه لكم ياك؟ قراوكم غير كيفاش تحقدوا على المغرب. التاريخ راه نتوما ما عارفينوش. وسيروا بحثوا على التاريخ اصاحبي، سيروا بحثوا على التاريخ، سيروا بحثوا على التاريخ باش تعرفوا راسكم حتى نتوما شكون. راه نتوما مجهولين اصاحبي. سيروا بحثوا على التاريخ، خلينا من داكشي اللي كيخرجوه لكم الكابرانات، وداكشي اللي كيقريوكم ليه، وداكشي اللي كيعلموكم. خصكم تبحثوا على الحقيقة. نتوما مجهولين اصاحبي، نتوما غاديين تايهين. قلبوا على الحقيقة، على الاقل تكتسبوا شوية ديال الوعي، على الاقل تكتسبوا شوية ديال الوعي اللي ينفعكم. السلام عليكم، تسناوني في فيديو جديد الكراغيله، راه غادي نرجع لكم. خوتي ولاد بلادي، فرقعوا هذا الفيديو، بغيت هذا الفيديو يتفرقع بال partage. وإلا اول مرة كتشوف la chaîne اشترك في القناة وفعل الجرس باش ديما يوصلك الجديد. وانا راه حربي مع الكراغيله يلاه بدات، وراه ما غاديش نزابي عليهم كاع العيوب ديالهم كيف ما هما كيبغيو يفضحونا ويجبدوا لنا العيوب ديالنا. انا معاكم الكراغيله، الحرب معاكم بدات، والسلام عليكم.